هادي. سيدي احمد، بيجامه جات احمد داويه على راسها، واحد الثمن خيالي احمد. الفوطه الفوطه. فوطه والطرز احمد وب les tailles. والله تنقنع معاكم بالله احمد. زومي لهم على الطرز هادي. ها هي. فيها les tailles، هادي ال taille الصغيره، ال médium هادي، شتيها؟ هي. هادي ال M، taille صغيره، فيها les tailles وشبعانه الوان، واحد الثمن خيالي احمد. شحال؟ تيبيعوها 120 درهم، 1200، 60 درهم. مالك اخويا درتي في ديك الشوفات يا خويا؟ مالك؟ كلشي ديال الله، مالك؟ وكلشي ديال الله. الدار بنيتيها؟ لا. طوموبيل خديتيها؟ لا بنيتها تريبه. فاطمه. أخويا. طلقتيها؟ واش بغيتي؟ الولاد داتهم وليتي ديال راسك اخويا احمد. ما سخيتيش ترجع للمشاكل؟ ها ترجع للمشاكل اسيدي احمد. لا. ومالك؟ الدار في عين الشقره، quatrième، ها مسدودة 8 سنين هذيك. اه، غتريبه الدار. ها انت سيدي احمد، ها انت، الهبال الهبال، 60 درهم. والله ما بغيت نبيعها ب 80 درهم، تستاهلوا انتم ب 60 درهم. هي. شو اللوان ديالك كي دايرين احمد؟ شو اللوينات ديالك، حلوة ورطبه، ماشي هذاك الحروشيه. جيو قلبوا التوب وسولوا عليها، ها هي غدا سولوا عليها. ها انتم اللوز نعطيكم طرزه الطرزه، ماشي مطبوعه، كلها مطروزه. ها. ولات النجمة هاي هي سلعتي باغيها ومو سلعه ما حاملاش. عطيهاش احمد، ام الزاهيه على راسو عينيا. العقرب ديال مرتك ما نحملهاش، غادي نقول لك، والناس زاكورا خوتي ما تنعيرهمش. ها انت سيدي احمد، ما تخاصمني معاهم مثل الحرام. لا، عزيزين عليا اخويا، الله يعمر دار. ها هي اللي ما تنحملهاش. منك لا اخويا. ما كمش مني لا احمد، والله حتى شي مصيبة في هذا النهار هذا. 12 يا خويا احمد. شد دار بطاط الخطره. ها انت خويا، اللي بغى سلاخ دا اللي ربح. ان شاء الله. مربوح احمد، حي. هادي. خويا احمد. واش؟ الروينه في الكوزينة خويا احمد، من 40 ل 44، وبالزوين احمد هادي. والكحل. كلها بالكحل. ها انت خويا احمد، جا الكارطون هذا. ها هي. شو كيدير اخويا احمد؟ واه. شي كيديرها؟ شو؟ 80 درهم. هي. ها السلعة ها هي، اللي بغى غدا السلعة يجي لغدا الاربع. بيع هذيك شوية يا احمد. هي. زوميلو مع السبرديله. ها هي. الموديل الثاني ديال لا لا نورا، زيدي، عندي حشمانه. ها الموديل الثاني تا هو محبوب الجماهير، من 36 ل 40، تيبان زوينه، فيها الكحل والبيض هادي. من 36 40، ياك احمد؟ هي. والثمن ديالها 80 درهم، cadeau ديال راس العام احمد. السبرديله ما تشعشيهم السبرديله. وخليهم اليوم اللي ديالو. جاني على السبرديله اليوم. ايه. اللي بغى السلعة غدا الاربعاء. إن شاء احمد، ياك؟ الله. مربوحه. مربوح. حيد السي محمد سيدي احمد. هادي. يلا نورا، شو السبرديله ما والله ما نبقى نهضر هنا، قالوا لي معكم زيزون هنا. داوي على راسك. 80، نبقى نقولها، نبقى نقولوا الثمن ونسكت انا. 80 درهم، من 36 ل 40. راه بداو تجاروا، بداو تقلبوا عاوتاني. ها ما باغي لا رباح لا والو. انا نخدم على سعد ال client، انا نجيب السلعة براس مال ونبيعها براس مال. يلا 80 درهم، هاي ثلاثة الوان اللي فيها. ايه. يلا ها الكحل. هو الازرق. ها الزرق اللي لابسه نور، 16 100 خويا احمد. ربع شي يدك. راه صانقا ساكت اخويا انا. شي نهار نخرج يقتلوني انا ولا شي حاجه، فين لا. فين نولي؟ لا. ها؟ معاك الله. والثمن راه معاك الله. تيعيطوا تقول لك زريقه قتلتيني اخويا. واخا يقول لك اللي قال. ها؟ ومعاك الله حاميك. هادشي اللي كاين اخويا، حنا تنجروها في الخير معاكم. ايوا صافي. انا مشيت للحبس احمد، يجيب لي fromage احمر تنموت عليه، نحطو حدا راسك، هذاك تفع لي التليفون. باز. احمد، واش الهبال ولا ماشي الهبال؟ ها؟ لا، واعرة والله. مربوحة. واعرة بالله. اللي بغى السلعة غدا الاربعاء ان شاء الله. حيد اسيدي احمد. غادي. هبلتك اليوم في السبرديلات، ها برعتك. لا، اليوم ساليتي. قول لراسك واش هذه ديال 80 درهم، نخرج للشنطه نبدا نغوت. لا لا. ها. والله ما ديال 80. وقول لي يا احمد. لا. وقول الله يرحم والدي، الجمالي ما ياخذهاش ب 80. شوف كي السبرديله احمد، شوف. لا واعر. شوف واش حلوة ولا ماشي حلوة اخويا؟ هو. ها والفوطه احمد لداخل فيها الخروف هذه لداخل، لا 13 لا والو. اخشي رجلك ما وزيد. كايناش 180 درهم، 80 درهم، 1600. اللي بغى يربح العام طويل اخويا احمد. و les tailles؟ اللي طايفة من 40 ل 43. نعم، اللي بغى السلعه. اللي بغى السلاح غدا 11 ونص. غدا الاربعاء. غدا الاربعاء ان شاء الله. ان شاء الله. ها انت احمد، والله ما سخيت نحيدها من رجلي انا. لا واعر. كون قلت لك احمد واحد 600 درهم تيقني ولا لا؟ وراه باينة فيها. تيقني ياك؟ 80 درهم اخويا، الله يقشنا اخويا مع الفقراء اخويا. اللهم امين. حيد سيدي احمد. عادل. خويا احمد. اه. شوف لاله نوراش لابسه les Easy في الباج وفيها ثلاثة الوان احمد. زومي لهم احمد. ها هي. اش بالك؟ اش بان لي؟ شو رجيلات احمد 37 بحال فاطمة 45 قبر دري رجل الحمام احمد. لاله نوره شو كي جات السبرديله ها؟ شنو؟ ما عندك لا شعر لا سنان لا رجلين لا هضره لا طياب احمد. العذاب راك فيه، العذاب راك فيه اخويا احمد. شو رجيلات كيدير؟ 80 درهم تتشوف فيهم ها وتقعد راك مجوج. 16 مية احمد، ثلاثة اللون فيها البيج، فيها هذا ال rose هذا، وفيها الكحل، وفيها البيج. ها هو تا هو، والثمن 80 درهم اخويا احمد. و les tailles؟ les tailles من 36 ل 40. اللي بغى سلاح غدا الاربعاء مع 11 ونص. ان شاء الله. مربوحه. مربوح. حيد احمد. عادل. خويا احمد، الروينه في الكوزينة اخويا احمد. واش؟ احمد ال Easy مولا الضفيره. هذه فيها من 40 44. حتى 44. هاكو زومي له مع ال talon اخويا احمد. جات كصورتي مع السلامه. والداخل احمد راه فوطه. ها لا ها انت. حطها كامله. كاين والله الا حطها ب 80 درهم. ها اللي ما بغاش يلبس ياك. لا لا نور، ها محمد. راه فوطه من الداخل. ماشي بحال الاخرى. ماشي بحال الاخرى، هذيك تلبسيها بلا تقاشر بلا والو. هاد ال Easy والثمن ديالها 80 درهم احمد. صافي مربوحه. حيد احمد. عادل. خويا احمد، ها هي ال Easy ديال الدراري الصغار احمد، من 31 ل 35. غنقول لك واحد الثمن خيالي اخويا احمد، فيها جوج الوان. فيها ال gris. في هاد ال gris بال pistache. وكاين هاد ال gris بالكحل بالاحمر تا هو. والثمن؟ 1000 ريال. فرده. يا نضرب راسي مع الحيط يعني. وسطاتك فاطمة بغيتي تسطيني يا احمد. تفكرتي ثاني؟ ايوا نفكر، الله يعطيها شي مصيبة في هذا النهار هذا. زيد نبقى نجبدها ياك تنسيت احمد. احمد. 1000 ريال فابور ولا ماشي فابور؟ فابور، والله الا فابور. والله الا احمد الجمال عطاني فيها 1000 ريال، قال لي سري قبل ما تمحل. قلت له الكرتونه نديهم ندوقهم وصافي. اللي بغى سلاح احمد غدا الاربع يجي له. ان شاء الله. 1000 ريال من 31 35. مربوحه. مربوح. حيد احمد. عادل. خويا احمد، الروينه في الكوزينة. ها انت احمد، موديل ثاني عاوتاني. ها انت خويا احمد، حاشاكم تضحك. اش بالك اسيدي احمد؟ اش بان لي اللوز هادي. ورا اللوز والاناناس وال pistache وال fraise بالليمون. ها انت خويا، فيها الكحل وفي هذا ال gris مفتوح شي. شنو هو؟ ها هو، وفي هذا ال gris مغلوق ها هو. والثمن ديالها 80 درهم ماشي 180 درهم. و les tailles؟ les tailles من 40 حتى 44. وديما تنقول لك احمد l'éponge. اللي بغى سلاح غدا الاربع ياك؟ ان شاء الله. 11 ونص. ان شاء الله. مربوحه. مربوح. حيد اسيدي احمد. عادل. خويا احمد، الروينه في الكوزينة خويا احمد. اش بالك اسيدي احمد؟ اش بان لي؟ اش بالك ياك؟ لا لا نوره، وقول لي كي جات. ناضية والله. ناضيه ولا ما ناضياش؟ واحد الثمن احمد نخلعك اخويا. شحال؟ وبالزوينه في اللوان، في هذه اللي لابس انا هي بالكحل، talon بالكحل. وكاين هذيك بال gris وال taille احمد من 40 حتى 44، وكاينه هذه بالكحل هاي شاف. وسلاح احمد ديال البواطه، والثمن ديال احمد 80 درهم. 80 درهم. 80 درهم، واللي بغى السلعة غدا الاربعاء ان شاء مع الله. 11 ونص. ان شاء راه الله. هادشي اللي فيها 30 pièces اللي فيها. ها انت اخويا احمد، اللبسه ديالك كي داير؟ ايه. حنينه ولا ماشي حنينه؟ وانت اللي لابسها. واه مربوح. بانت لي l'éponge اخويا، انا غادي فوق l'éponge. حيد، مربوح احمد. عادل. خويا احمد، ها كتو احمد لي 16 بنادم وهبلاتو الشيخ. ايه. ها يا سيدي احمد، بسنيسله ديالو، ثمن 100 درهم احمد. 100 درهم. اه، يلا اللي بغى يربح، العام طويل اخويا احمد. ها اللي هو اللي فيها، اللي بغى السلعة غدا ان شاء الله الاثنين يجي مع 11 ونص. الله. ها انت سيدي احمد، ها اللوان اللي تلح فيها، كسوه 100 درهم ديال 180، 100 درهم. الروينه بكوزينه اخويا احمد. نعم. ولا يا احمد؟ واه. عجباتك الكسوة احمد والسبر ديالك؟ ها؟ وراه صراحة. عجباتك ياك؟ واعر الصبر الله ديالو. يسهل. شوف ها انت اخويا. الساعة. هذا القريب الغوص شيخ. اللي بغى السلعة. غدا الاثنين. غدا ان شاء الله مع 11 ونص. ان شاء الله. مربوحه. مربوح. يلا حيد اخويا. عادل. خويا احمد، الروينه في الكوزينة اخويا احمد. ها انت احمد، احمر اخويا، راس العام احمد. احمد. بوناني. جبنا لهم واحد السبرديله، الروينه الروينه في العوينة اخويا احمد. ايه، باينة من الكرتون. شو احمد، ها شنو هذا؟ الشوكولاتة احمد، اش كاينين؟ يلا نعرفك واعر. كاين أحمد. السبرديل، اش كاين؟ صافي ذبحتيني احمد. يا. 80 درهم، ماشي ديال الكرتونه هي والسبرديله. زومي لهم احمد. ها هي. في اربعة الالوان. ها ال rose bébé شيه من 36 ل 40، راه ماشي ثمنها 80 درهم. تيبيعوا هادي بشحال تيبيعوا احمد؟ 200 درهم، عند زريقه ب 80 درهم. ها هي. الهبال ديال الحماق. هاد ال rose bébé هذا، ونشوفوا هاد اللون هذا عاوتاني اللي كاين هنا. هذا ال gris سيدي احمد. لا جا الجمال احمد وبعت لي الجمال، ما نسمحش لك، pièce الواحد. ان شاء الله. راه هادشي اللي فيها. ها انت اخويا احمد، كون بغيت نبيع هاد الجمال والله ما تشوفوه هنا. دابا نسالي الفيديو، غيبدا يعيطوا عاوتاني الجماله. بلا ما تعيطوا، بغيتي pièce شي خذها لبنتك تلبسها. 80 درهم مولاي احمد. شو الخديده كي احمد؟ 1600. شو السميله كي دايرة؟ راه الكرتونه تاخديها ب 80 درهم. ها ال noir احمد، شو كي دايرة السبرديله؟ تتغوت، هاي داويه على راسها. 1600. واللي بغى سلاح احمد. غدا الاثنين ان شاء غدا الله. الاثنين ان شاء الله نتشوفوا مع 11 ونص. ان شاء الله. صافي سيدي احمد. مربوحه. مربوح. حيد احمد.